السلام عليكم حبيباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الوصفه ديال اليوم ديال التجاعيد ان شاء الله تعجبكم. كما تتشوفوا تناخذوا البنات البطيخ يكون البنات بالزريعه ديالو، تناخذوه تنطحنوه مزيان من بعد ما تيولي عندنا على شكل كريم. لازم البنات يولي عندنا على شكل كريم، وغتبعوا معايا ان شاء الله الوصفه. نتمنى ان شاء الله تعجبكم بزاف، ولكن تبعوا معايا الطريقه البنات باش تنطحنوا داك البطيخ كما شفتوا. تنطحنوه بالزريعه ديالو البنات، لازم يكون بالزريعه ديالو.